السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا معايا هاد la vidéo. ان شاء الله اليوم جيتكم بكتالوج شهر 1 2023 اللي غادي نديروا له واحد التحليل ونشوفوا المنتوجات الجديدة اللي فيه. كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم ونبداو على بركة الله. بالنسبة لاول حاجة في اوريفلام عندنا من les nouveautés هي هاد الماسكارا هذه. كما كتشوفوا هي واحد الماسكارا اللي قابله للانحناء 360 درجه ديال دوان، دايرة 85 درهم، ولكن اوريفلام دايرة لنا فيها عرض، الا خدينا جوج فكناخذوهم 130 درهم، فتجي 65 درهم للوحدة مع الاقتطاع ديال 30% ديال الناس اللي مسجلين في اوريفلام. هي من les nouveautés اللي عند اوريفلام، يعني كتمشي مع بل. ثاني حاجة عندنا في اوريفلام عندنا سيروم ديال Want Go Gold Hydro Boost، هذا من ديك la gamme الجديده. هذا حتى هو من les nouveautés اللي كيخلي البشرة مشرقة بواحد الشكل فوري une fois كديريه، جانا ب 189 درهم. كذلك هنا عندنا la gamme كامله، عندنا كريم النهار 159 درهم، منشط كريمي 115 درهم، مصحح منطقة حول العينين 139 درهم، زبدة منظفه 115 درهم. بالنسبة لهنايا جاونا من les nouveautés كذلك هما كريمات اليدين بتشكيله جديدة ولا packaging جديد. عندنا هنايا ديال هذا بخلاصه الجريب فروت هذا، وكريم مغذي اليدين بزيت جوز الهند، وعندنا كريم بالافوكادو، وعندنا كريم واقي اليدين والاظافر بزيت المكاديميا. بدلوا ليهم الشكل ديالهم، بصراحة هذا الشكل زوين. جاونا ب 35 درهم لكل منتج. بالنسبة لهنايا العرض ديال éclat femme و éclat homme، هنايا كما شفتوا في كاتالوج ديال الشهر اللي فات كان عندنا l'offre اننا نديروا طلبية ديال 250 درهم في الشهر هذا 12، ونديروا طلبية ديال 250 درهم في شهر واحد. عندنا من 1 حتى ل 15 شهر 12، من 1 حتى ل 15 شهر واحد، وكنتحصلوا على يا اما éclat femme يا اما éclat homme ب 169 درهم. درتي 500 درهم تاخديهم بجوج، فهمتوا البنات؟ 500 درهم الشهر اللي فات و500 درهم هذا الشهر تاخذوا les packs بجوج. الصراحة واعرين، الثمن زوين، 169 درهم يخرجوا ب 130. صراحة فن، العرض زوين بزاف. هنا عندنا promotion في ديفين، في إلفي عفوا، في عطر إلفي اللي تيدير 319. هنا عندنا الا درنا طلبية ديال 200 درهم في هذا الكاتالوج كناخذوا إلفي 129 درهم. تا هو واحد العطر اللي راقي جدا وكيدوم مده طويله. كذلك عندنا عرض في عطر Glacier اللي داير 279 درهم للرجال، الا درنا طلبية بقيمة 200 درهم فكنخرجوه 119 درهم. البنات صراحة عروض زوينين بمناسبة راس السنه. بالنسبة la gamme ديال هذا ديال Optimals Age Revive ديال التجاعيد فجاتنا كذلك بعرض. هنا عند شراء اي منتج من منتجات Optimals Age Reviver من اختياركم من هذه الصفحة تحصلون على ماء micellaire للتنظيف. يعني سواء خديتي هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا، عندك هذا غير 23 درهم، فهمتي؟ واخا تاخدي غير منتج واحد تاخدي هذا غير ب 23 درهم، في حين انه كيدير 115 درهم. نجيو لهنايا المجموعة ديال Essentiel بال vitamine E B3. هنايا عندنا كريم الوجه، عندنا كريم اليدين، وعندنا مستحضر الجسم، وكذلك جل ديال الاستحمام، offre ديال 45% اللي فيهم. بالنسبة لهنايا عندنا ال Milk and Honey Gold Rose Nectar، هاد la gamme هادي صراحة زوينة بالورد، ريحتها رائعه، فيها كريم اليدين، منظف اليدين، وفيها صابون Milk and Honey. كل واحد جانا بثمن مغاير، ولكن الا بغينا le pack كامل نعطيوه كهدية ولا نستافدوا منه راسنا فكيبقى لينا ب 169 درهم، تيخرج ب 130 درهم. صراحة عرض اللي زوين، هاد المجموعة زوينة وكتخلي رائحة رائعه. بالنسبة لهاد العكوره جاونا حتى هما ب 85 درهم ديال دوان. الصراحة فيهم 10 ديال les couleurs واعرين. انا كما شفتوني راه واحد المرة شاركت معكم واحد، صراحة نقدر ناخذ منهم des couleurs اخرين. بالنسبة لهذا الكريم الاساس de One Everlasting، دايرين فيه هنايا الكريم ديال الاساس ودايرين المصحح العيوب، ولكن كذلك دايرين يمكن شراء اي كريم اساس واي مصحح عيوب من اختياركم ب 154. كريم داير 115 والمصحح 69، ولكن لا بغيتيهم بجوج غتاخديهم ب 154. عرض زوين. بالنسبة لهنايا عندنا عطر Nordic Waters للرجال و Nordic Waters للنساء، 199 لكل عطر. من هنايا جاونا كريمات ديال الرجلين البنات. كريم العناية بالقدمين هذه للانتعاش، كريم مغذي للقدمين 59 درهم، وكريم ديال الليل مرطب للقدمين. هنا كذلك دايرين لينا عرض، الا خدينا اي واحد من هاد الكريمات فكناخذوا هاد الحجر الاسفنجي غير ب 19 درهم. بالنسبة لهنايا عندنا معجونات ديال الاسنان، عندنا هاد التركيبة الخالية من الفلورايد، وعندنا هذا الاسنان بيضاء، وعندنا هذا ديال الاطفال. كذلك عندنا هاد الفرشات هذه اللي دايرة 35 درهم. هنا دايرين لنا كذلك عرض، اي معجون اسنان خديتيه فعندك هاد سميتها غير 19 درهم. الصراحة هذه راها واعرة، دايرة بحال ديال الفرماسيانات، خطيرة في الحكة، كدوز لك على كلشي حيت فيها واحد الرؤوس والدوائر زوينة هذه بزاف، ما تفلتوهاش. هنا جينا للعنايه بالشعر، عندنا شامبوان Hairex Advance Care Color 79 درهم، عندنا شامبوان Hairex Advance Care Volume للتفتيح، هذا اللي كيعطي واحد ال volume 79 درهم، عندنا فرشات 89 درهم، وعندنا السيروم مغذي 89 درهم. هنا البنات عندنا المجموعة ديال Men، عندنا فيها جل استحمام Nord for Men، وعندنا مزيل العرق. هنا عند شراء جل استحمام تحصلون على مزيل العرق بالمجان، الا خدينا هذا كناخذ هذا فابور. زوين صراحه، عرض زوين. بالنسبة لهنا عندنا الاقنعه، عندنا قناع مرطب للوجه ديال Optimase، وعندنا القناع ديال الطين المنقي للوجه. الصراحة هادو جبتهم ما هضرتش عليهم، مع العلم انهم سالاو زوينين. هذا كيحيد les points noirs البنات هذا، وكيضيق المسامات، وهذا كيعطي واحد l'éclat حتى هو كيرطب البشرة. صراحة زوين، كديريه بهاد الطريقة هذه اللي كتشوفوها في الصوره، صراحة زوين بزاف. بالنسبة لهنايا عندنا قناع مهدئ بخلاصه الشوفان 45، قناع مزيل الخلايا الميتة بخلاصه الصبار الطبيعي 45، وعندنا كذلك قناع مزيل الخلايا الميتة ديال شجرة الشاي والليمون الطبيعي ب 45 درهم. هنا عندنا قناع للوجه، هاد الاقنعة اللي تتكون غير فردية 11 درهم. هنا عندنا داك القناع الذاتي التسخين وونت مينشن 145 درهم. هنا عندنا قناع القماشي ديال نوفيج 235 درهم، وعندنا قناع الليل ديال نوفيج كذلك Intense Skin Recharge 189 درهم. ندوزو les parfums دابايا. بالنسبة les parfums بدينا ب Éclat Nuit، صراحة واحد العطر اللي زوين زوين زوين، وهو عطر floral وزوين بزاف، داير 219 درهم. بالنسبة ل Amber Elixir عندنا دايرة 219 درهم، والجديد مع Amber Elixir انه داروا لها كريم ديال اليدين ب 45 درهم بنفس رائحة العطر. هنا عندنا عطر All or Nothing 435 درهم، عطر Possess Absolute 319، عندنا عطر Signature للنساء 349 درهم، عندنا عطر Giordani Gold Essenza Balsam 399 درهم، عندنا هنا عطر Miss Giordani 245 45 درهم، عندنا مستحضر معطر للجسم 69 درهم، وعندنا عطر لوسيا، هذا كان شحال هادي ورجعت صراحة واحد البارفان اللي زوين 199 درهم. كذلك عندنا Dare to Shine 219 درهم، عندنا Potion Midnight Wish 99 درهم، وعندنا Be Feel Happy Good 119، وعطر Wake Up Feel Good 119 حتى هو. بالنسبة لهنايا عندنا هاد les sprays هادو 119 لكل واحد، ودايرين واحد العرض هنا، كاينه الصابونه حتى هي ديال الشعر بالافوكادو. هنا الا خدينا اي رذاذ من اختياركم في هذه الصفحة تحصلوا على الصابون مجانا، يعني الا خديتي هذا تاخدي هذه فابور، خديتي هذا تاخدي هذه فابور. بالنسبة لهنا عندنا العطور اللي ما طرأش على الاثمنه ديالها اي تغيير، فجمعوهم لينا هنايا. هنا عندنا سبراي ديال Possess 89 درهم، وهنا عندنا ديال Women's Collection ديال الرجال، Women's Collection ديال العيالات 179 لكل عطر. ندوزو للعطور ديال الرجال، عندنا Éclat Nuit 219 درهم. عندنا العطر ديال Débonnaire 235 درهم، Survivor 239 درهم، و Mister Giordani للرجال 259 درهم. هنا كذلك عندنا Signature للرجال 349 درهم، Ascendant 235 درهم. وهنا ال packaging جديد والعطور القديمه. هذا صراحة packaging زوين، هضرنا عليه الشهر اللي فات. فعندنا Giordani Gold Men مزيل العرق 45 درهم، Giordani Gold Men العطر 215 الدرهم، Giordani Gold Women 215 درهم، ومزيل العرق ديالو 45 درهم. هنا كذلك عطور رجالية اللي ما طرأ على ثمنها اي تغيير. هنا عندنا عطر Venture Power 179 درهم. وندوزو هنايا العناية بالبشره والمكياج، ندوزو المستحضرات التجميل. هنا عندنا هذا كريم اساس اللي غني بالسيروم مقاوم لعلامات تقدم السن ديال Giordani Gold 139 درهم، جانا بربعه ديال الالوان مختلفين. وعندنا هنا البودره المضغوطه ديال One Color، هنا دايرين لنا عند شراء جوج منتجات من اختياركم من الصفحة 85 حتى 68 تحصلون على بودره الوجه One Color Power بالمجان. يعني غنبداو من صفحة 68 اللي هي هذه، غنبداو من الصفحة اللي هي هذه من 68، يعني الا شرينا اي حاجة من 68 حتى 85 ناخذ هذه فابور. هنا عندنا فرشاة kabuki 89 درهم، عندنا قلم العينين Giordani 89 درهم، عندنا احمر شفاه mat Giordani Gold Iconic فيه 6 ديال les couleurs 190 109. بالنسبة لهنايا عندنا ظلال الجفون ديال دو One Color فيه 6 ديال الالوان مختلفين ب 59 درهم. عندنا الايلاينر ديال دو One Wonder 95 درهم، وعندنا الماسكارات ديال Wonder Lash 5 في 1 75 درهم، 75 درهم. كاينه المقاومة للماء وكاينه العادية. بالنسبة لهنايا اول حاجة عندنا ملقط الحواجب 25 درهم، عندنا اطارات لرسم الحواجب 25 درهم، عندنا مجموعة العناية بالحواجب 139 درهم، كذلك عندنا مسكره ديال الحواجب 79 درهم جاتنا بجوج ديال الالوان. وهنا عندنا مجموعة تصحيح البشرة اللي فيها الوان مختلفة جاتنا ب 119 درهم. هنا عندنا مجموعة ال contouring دوان 185 درهم. بالنسبة للكريم اساس دوان Make Up Pro All Cover 165 درهم، خمسة ديال الالوان مختلفة. بودره حره ديال دوان Make Up Pro 125، بودره احمر الخدود ديال دوان 119 درهم، جاتنا حتى هي بجوج ديال الالوان مختلفين. بالنسبة لهنايا كما كتشوفوا البنات عندنا كريم دوان Hydra Mat بعامل حماية من الشمس 30 99 درهم، فيه جوج ديال الالوان. عندنا بلسم الشفاه دوان Hydra فيه ثلاثة ديال الالوان ب 65، وعندنا هنا احمر شفاه mat دوان Color Ultima Illimité ب 85 درهم، فيه 6 ديال الالوان اللي جميلة ورائعة كيدوم لمدة 12 ساعة. بالنسبة لهنايا عندنا هذا لون الخدود ديال اناكسيون 75 درهم، فيه ثلاثة ديال الالوان زوين. هذا ماسكارا مقاومة للعرق ديال دوان 75 درهم. هنا مجموعة ديال الفراشي اللي كنديروا بهم المكياج، كل حاجة وثمنها كما كتشوفوا. طلاءات الاظافر One Color جاونا ب 39 درهم وجاونا ب 18 لون رائع جدا. بالنسبة لهنا احمر شفاه ديال One Color mat جانا ب 8 ديال les couleurs 59 درهم. وهنايا عندنا ال BB crème اللي فيه SPF من 10 جانا بثلاثة الالوان مختلفين. هنا بالنسبة للمكياج اللي ما طرأش على الثمن ديالو اي تغيير.